رح كون ناطرتك كل النهار. فكر. نطرته كتير ليقبل يشوفها. أنا جاي أوقف حدك. جيت كتير مرة. جاي يقول كل شي بعرفه، بس يلي ما كانت ناطرة تسمعه منه. شفتها لبنتي؟ ايه شفتها. لو ما كان الموضوع ضروري ما كنت بحكيكي. مش فاضي. انت مين؟ حتى لو كان الموضوع له علاقة بأمك. يوميا خلال شهر رمضان الكريم 9:30 المساء على ال MTV.